السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا منتج جديد لسه واصل من سوق دوت كوم، هنشوفه مع بعض ونقيمه ان شاء الله. تابعونا. النهاردة معانا ميني كول فان او تكييف صغير كده زي ما بيقولوا. هنفتح النهاردة التكييف مع بعض ونشوف المحتويات بتاعته ايه. زي ما احنا عارفين طبعا فصل الصيف والنور بيقطع كتير والدنيا بتبقى حر طبعا، فلقيت المنتج ده موجود على موقع سوق فقلت اجيبه واجربه، وهل يستحق فعلا اللي اتقال عليه تكييف ولا لا. زي ما حضراتكم شايفين المنتج مع بعض اهو. كده مفيش حاجة تاني في العلبة. زي ما حضراتكم شايفين هو المنتج. اول حاجة دي اللي بنحط فيها المية، انا مش عارف ايه دي الصراحة، بس يعني ممكن تكون منظر. بنحط فيها مية وبنحط فيه تلج، لازم يبقى فيه مية وتلج، ممكن نحط تلج على طول. وده الكابل بتاع الشحن بتاع اليو اس بي، بيركب على طول في اي جهاز. النهارده هنجرب نحطه على باور بانك وهنشوف هيشتغل ولا لا. زي ما احنا عارفين طبعا فصل الصيف الكهرباء بتقطع كتير، فعشان كده عايزين نجرب لو ده ينفع يشتغل من غير كهرباء ولا لا، او من غير مثلا بي سي او لابتوب بتحط فيه اليو اس بي بتاعه. ودي طبعا لو عايز تشغله على حجارة ممكن تجيب حجارة وتشغله عليها. طيب هروح اجيب التلج واجي. طيب جبنا التلج دلوقتي، هنحط التلج فيه. ونجرب نشغله زي ما قلنا على باور بانك. وادي الباور بانك معانا. شوف الاول معمول اون ولا اوف. هو لا مش مكتوب عليه ولا اون ولا اوف. تمام، نقول بسم الله. ما احنا شايفين هو كان معمول على الاون. كده اتطفى، كده بيشتغل. تمام. هو زي ما انا شايف يعني هو بيطلع هوا، بس هوا ضعيف مش هوا كتير يعني، بس ممكن لو النور قطع يفيدنا برضو ان هو ايه يهوي شوية على الواحد بدل ايه ما يموت من الحر. سعره مش غالي على سوق. انا اشتريته بالشحن ب100 جنيه او بالظبط ب97 جنيه يعني، فحاجة لذيذة صغيرة ومش غالية، ممكن نجيبها عشان تهوي علينا لو الكهرباء قطعت. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير واكتب كومنت لو عايز تسأل على حاجة. شكرا لكم، نلتقي في فيديوهات جديدة ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.